هون تصدق الكلمة أو العبارة اللي بتقول الجيبة تتكلم والعالم تتألم. So true story. Money talks. That is so hard. And nothing else. Wow wow، تخيلوا يعني حسب لون ثيابكم بتغيروا لون السيارة، يعني كل يوم حسب شو لابسين بتنسقوا. Oh my God، المصاري كان بالعالم. عن جد اللي قال انا بس اتحمم تغير نفسيتي، كيف لو صار معي مصاري؟ يا الله شو ممكن اعمل. Stupid. I'm telling you.